اجت الصيفية وصار بدنا حلو سهل طيب منعش، وشوفي أطيب من الغزلية. بتصور المنظر بيحكي عن حاله. سيفوا الفيديو لنبلش. بدنا 5 كبايات من الحليب السائل، نص كباية سكر، وكباية نشا. منحركن على البارد لتذوب كل المكونات، بنرجع منحطن على النار ومنضل عم منحرك. منطحن مغلف من المسكة مع شوية سكر ومنضيفهم فوقن، ومن بعد ما يشتد المزيج منضيف ملعقة كبيرة من المزهر، ملعقة كبيرة مورد، وعلبة قشطة. نخلطهم كتير مع بعض، وشوفوا لي هالقوام الكريمي قد ايه حلو. بنتركهم يبردوا على الاخر، وبنرجع بنحطهم بالبراد لعدة ساعات. ووقت التقديم بنضيف على الوجه غزل البنات يلي بنلاقيه بأي سوبر ماركت، الكراميل استعملت الجاهز لحتى يسهل على حالي. تزيين ذوق شخصي، أنا زينت بقطع البسكوي وفستق الحلبي. وأكيد من بعد التعب لازم ندوق الشغل تبعنا. كتير كتير طيب، ضروري تجربوه. جربوه، خبروني، ما تنسوا تبعتولي تطبيقاتكم، تتفاعلوا على الفيديو. ألف صحة على قلبكم.